مطبخ ام ريان جيتكم بحلوى تقليديه، هي حلوى كذلك معسله وتقليديه، حلوه المقروط. بسم الله وعلى بركه الله. عندنا المقروط، عندنا عفوا سميد من نوعيه الخشن، تبغوا يجيب المتوسط ولا بالخشن يعني عادي. عندنا 4 تاع الكيلات، ثلاثة، وهذه 4. عندنا 4 كيلات تاع سميد. نديرو قرصه تاع الملح، قرصه تاع الملح، ما تكتروش، قرصه فقط. نديرو القرفه، واللي ما يبغيش دوق القرفه ديما نقول لكم اللي ما يبغيش دوق القرفه يقدر يستغنى عليها. عندنا فاني ويدير فيه فاني ولا عطر الليمون بهذه الطريقه. ونديرو 2 معالق فرينه و2 معالق فرينه. انا عيني ميزانيه هديرها 2 معالق تاع الفرينه. ودركا نبس كاع هاد لاباط، ومن بعد نفس الكيله اللي كيلت بها بهذه الطريقه درت نواشف، بنفس الكيله اللي كيلت بها نديرها زيت وسمن، الزيت وزبده بهذه الطريقه، ونديروه في السميد تاعنا ونبسس كاع هاد لاباط تاعنا بهذه الطريقه. لازم ندخلوا له كاع هذاك الزيت والدهان، واللي يقدر يدير السمن يعني داكشي اختياري. ندخلوا كاع هاد لي زانغريديون مع بعض ونخليو لاباط تاعنا ترتاح ليله كامله على الاقل 5 سوايع. اللي ديرها يعني في النهار دير 5 سوايع، ديرها في الصباح وتمشي تخدم صباحها تحسب 5 سوايع وجي تخدمه يعني عادي. واللي عندها الوقت تبيتو احسن. ودركا بعد ما كملت هاد المقروط تاعنا غادي نغطيه ونبيتو، غدو ان شاء الله نتلاقاو في التحضير ان شاء الله. هذا هو المقروط تاعنا السميد اللي كنت بيتو ليله كامله. شوفوا كي رجع يعني شرب كاع هذاك الزيت تاعو. دركا نخلط كاع هاد السميد مع بعض، ودركا نقسم على حسب الكميه اللي غادي نخدم بها. ما تقدروش ترونوا كاع خاطر كاين السميد يشرب وكل شيء يفسد لكم. نردوا على حسب الكميه اللي تكون غادي تخدموا بها بهذا القدر. وهاد الكميه نغطيوها. كي نكمل هاد الكميه ولا عاود نشمخ الاخرى. عندنا نص كيله تاع ما ونديروا فيها نص كيله تاع ما زهر. تعرفوا ان المقروط ينطم بالما زهر. نص كيله ما، نص كيله ما في نص كيله ما زهر، يعني الماء زهر يكون اكثر من الماء بهذه الطريقه. ونلمو هذاك ما زهر يعني عادي. ودركا نلمو هذاك السميد تاعنا، ما تعجنوش فقط لموه بهذه الطريقه. وما ينعجنش ينطمطل. بالاطراف الاصابع نلمو هاك. ودركا نخليه يرتاح ويشرب شويه يعني 5 دقائق برك، ونمشي ندير معاكم الغرس. ندير معاكم الغرس ولا التمر كل واحد كيفاش يقول له. عندنا هاد التمر يعني ينباع في المحلات. عندنا ما زهر، عندنا قرفه، عندنا زيت، جنجلان محمص تقدروا تعوضوه بقوقاو محمص ومرحي، وعندنا زبده عاديه. غادي نبداو معاكم. بسم الله. عندنا التمر، ديو الكميه اللي تخلو فيها. انا غادي ندير هاد الكميه تكفيني انا هاد الكميه بهاد الطريقه. غادي ندير فيها شويه جنجلان. اولا ندير فيها الزبده والزيت بهاد الطريقه. نديرو معلقه صغيره تاع زبده. هاد الزبده والزيت غادي تخليها طريه. عندنا زيت ملعقه كذلك صغيره. واللي يبغيو القرفه يدير، واللي ما يبغيش القرفه يقد يستغنى عليها. عندنا قرفه ونبديو بهاد الطريقه. ندخل كاع هذيك القرفه المارغرين والزيت. يا راه صعيب التمر باش يدير، واللي جاها صعيب وما تقدرش تقد تفوره عادي، بس ما تفوروش بزاف، فقط بهاد الطريقه غادي كلشي يدخل فيه.
دركا نديرو هذاك الجنجلان صاير طابت العجينه طابت. نديرو داك الجنجلان اللي كنت انا حمصته، لازم يكون محمص، واللي ما يبغيش السمسم يقد يدير قوقاو مرحي، قد يعوضو قوقاو مرحي او لوز مرحي، يجي روعه. يعني كي تبقى تاكلو التمر والقوقاو، مي انا نفضل الجنجلان يجي ما شاء الله. ولازم ندخلو كاع داك الجنجلان في هاد الغرس تاعنا. كملتو راني نديره بدوائر بهذه الطريقه، باش غادي نديره مقروط طابع بهذا، يعني لازم نديرو دوائر. واللي بغي زعما ديره مقروط عادي تاع بكري تاع زمان عادي نفس الوصفه وطبقها. ديره حربوش يعني بهذه الطريقه، سنوري خواتاتي، ديره حربوش بهذه الطريقه، وديروا مقروط تاع زمان عادي، ديرها هكا حربوش وتسرحوا في داك المقروط وتطبعوا كما بغات يعني عادي. غادي انا نكفي بهذه الكميه باش نوريكم، ومن بعد نرجع بعد ما صاير تحت درت كره امبول. هذا اللي خليته لازم يقعد يرتاح، ما نخربوش فيه. درت من هذا اللي كنت رونته، نديرو بهذه الطريقه كره، لازم نديرو كره. وهذيك الكره تاع التمر نديروها بهذه الطريقه وندورو، لازم ما تنفتح لكمش بهذه الطريقه، ونديروها في الطابع. هذا هو الطابع اللي غاولو مقروط الطابع. لازم تسقدوه باش يخرج لكم طابع ما شاء الله. ونديرو هكا بهذه الطريقه باش من تحت لازم يتسقم. غادي نزيد شويه تاع بهذه الطريقه، لازم باش من تحت يجي فيني. ودركا نضغطوا على هذيك الفوقانيه بهذه الطريقه، شوفوا معنا وهي خرجت هذيك الزوائد. ودركا نوليو ندفعوا ونخرجوا الحبه تاع المقروط تاعنا. شوفوا الحبه تاع المقروط تاعنا كيفاش تجي ما شاء الله. واللي بغى يدير لها هنا حبه تاع اللوز ويقليها يقدر، واللي ما يبغيش يدير لها حبه تاع اللوز يخليها حتى كي تجي تعسل ويدير لها. بهذه الطريقه غادي نخليها ونكمل العمليه. غادي نوري خواتاتي باش يقدروا يفهموا عليا. لازم نوريهم حبه ثانيه. خدت كره منا بهذا السميد تاعنا تاع المقروط، نحاولوا ندوروه ما نعجنوش، لازم ندوروه فقط. نديرو كي الدويره، ندخلو ديك الدويره تاع التمر تاعنا ولا الغرس، كل واحد كيفاش يقولوا. كاين يقولوا التمر، حنا ناس الغرب نغاولوا التمر، كاين اللي يغاولوا الغرس. بهذه الطريقه شوفوا معايا ندور كاع ونمشيو للمول تاعنا ودي يكون الترتوب الخطره الاولى بهذه الطريقه. وندخل هذا المول متواجد في الاسواق، يباع 7000 برك، 7000 دينار جزائري، ينباع في الاسواق. يعني يقدروا يديروا به صابلي مقروط. ونضغطوا تخرج لنا حبه تاع المقروط تاعنا. شوفوا حاولوا نجبدوها ونسكموها حنايا بهذه الطريقه. شوفوا معنا غادي نكمل انا كاع بهذه العمليه ومن بعد نرجع لكم. بعد ما كملت المقروط تاعنا ودرتها في المول، شوفوا في الطابع. دركا غادي نديرها في الفريتيز يطيب كما بغيتو. تبغي ديروا حتى في المقله عادي، انا راني دايره الزيت يسخن وغادي ندير المقروطات تاعنا في الفريتيز طيب. لازم يكون الزيت سخون بس على نار هاديه باش يطيب كي من الداخل كي من برا. يطيب ما يتعجن لكمش، يطيب كي من الداخل كي من برا. دركا نديرها في الفريتيز زيتها سخون. شوفوا ونديروه في الفريتيز يقلى لنا على نار هاديه. شوفوا
ومن بعد انا نكون موجده العسيله باش تمكن نقلعوه من الفريتوز، نحيه ونرجعوه ديريكتومون للعسيله يتعسل. ودركا شوفوا راه بدا يدير هذاك اللون دوغي، انا نبغيه بهذا اللون، واللي بغيه اللون يعني اكثر من هكا يخليه يطيب عادي. انا نبغيه هكا لخاطرش العسيله تعرفوا انه تحمر، كي نديروه في العسيله روحو يزيد يحمر. نخليوه يقطر مليح مليح من داك الزيت، ونديروه ديريكتومون في العسل يتعسل. ودركا غادي ندير نعسل هذاك المقروط تاعنا، وغير بشويه خاطرش كيكون سخون يفتح ليكم بهذه الطريقه. نرفدوا العسل ونديروه من فوق ونخليوه يتعسل. تعرفوا انه لازم المقروط باش يشرب العسل تاعو لازم يقعد ربع ساعه في العسل. بهذه الطريقه نخليوه يتعسل. ومن بعد انا غادي ندير نعمر الفريتيز ونديرها تنقله. غادي نوري مع خويا درت فيهم اللوز باش كي داك اللوز كي تاكلوه ما يجيش خضر. دركا غادي نديروها في الفريتيز بهذه الطريقه ونخليوها تنقله. غادي نسيي معكم هذا اللوز الا نفتح نقول لكم باللي اللوز لازمش ديروه في الاول لخاطرش اللوز طير. غادي نسيي ونقول لكم. ودركا غادي نديروه في النار في الزيت ينقلا، داك الزيت اللي كان حامي بهذه الطريقه ونخليه ينقلا. ومن بعد نقول لكم واش اللوز كي ديروه ينفتح عليكم ومنطول تقدروا تنجموا ديروه ولا لا. بهذه الطريقه دوكا هو طاب. اللوز اللي كنت غرستو مليح ما راهش طار، وهذيك اللوزه ما غرستهاش مليح طارت، يعني من الاحسن تضغطوا مليح وغرسوها ماش غادي طير، واللوز تاعكم غادي يجي محمر. غادي نديرها دوكا في العسيله يتعسل، ومن بعد نرجع لكم في صحن التقديم. هذا هو الشكل النهائي تاع حلوه تاع المقروط تاعنا التقليديه. جات ما شاء الله، شوفوا في الشكل تاعها جات ما شاء الله. والذوق حنا عاد صايمين ما ذقناش، غادي نوريكم فقط شكل وحده هي راها ناجحه. نوريكم وحده كيفاش جات من الداخل. هذا الشكل تاع مقروط طابع جا ما شاء الله في الشكل يشهي. شوفوا غادي نوري حباباتي وحده عادي، نوري وحده كيفاش جا من الداخل. شوفوا جا ما شاء الله مرمل، شوفوا جا ما شاء الله وراه شارب العسيله. نتمنوا هذه الوصفه تكونوا تجربوها وتنجحوا فيها وتدعيوا لنا. هذا هو كان المقروط تاعنا. نتمنى كما قلت لكم وصفه تجربوها وتنجحوا فيها. وهذا اخر حلوه تاع العيد. الى اللقاء وصحه عيدكم وصحه رمضانكم، ونتلاقاو ان شاء الله مور العيد ولا نهار العيد ان شاء الله في طاوله متنوعه. هذه كانت اخر حلوه من حلويات العيد، والى اللقاء.